قبل بدء عدوانه على سوريا أراد بوتين أن تبارك السماء خطوته أمام شعبه على الأقل، لكن ما حصل هو أن مشكلة جديدة هبطت عليه. تقرير من مجلس الأمن الهولندي حول الطائرة الماليزية التي سقطت العام الماضي شرقي أوكرانيا يكشف أن الطائرة أسقطت بصاروخ روسي أطلق من منطقة خاضعة للانفصاليين الموالين لروسيا. حدث قد لا يكون مرشحا لتصعيد استثنائي من مختلف الأقطاب الدولية في ظل حسابات معقدة تحيط بالعلاقات بينها، لكنه بالتأكيد لن يمر مرور الكرام اليوم، خصوصا مع دخول روسيا معترك الاستنزاف السوري الذي سيشكل مع الوقت عامل ضغط إضافي عليها. فها هو الأمين العام للناتو يدعو لتقديم المتسببين في إسقاط الطائرة إلى العدالة، أما واشنطن فأعلنت نيتها دعم جهود محاسبة المسؤولين عن هذه الحادثة، جهود كانت قد عرقلتها موسكو عندما استخدمت حق الفيتو في مجلس الأمن في تموز الماضي لمنع تشكيل محكمة دولية لملاحقة المسؤولين عن إسقاط الطائرة. صحيح أن التقرير الهولندي يتناول كيفية وقوع الحادث دون الدخول في حيثيات اتهامه مباشرة، لكن الأكيد أن موسكو ستواجه مشاكل في علاقتها بالغرب على وجه الخصوص بعد أن قضى نحو 300 راكب بينهم أوروبيون. خيوط جديدة بانتظار الكشف عنها في قضية الطائرة الماليزية، فهل تأخذ التحقيقات مجراها أم تضيع الحقيقة بين مقايضة هنا ومحاولة للي الذراع الروسي هناك؟